السابق ديمو 1 شفنا دياغرام دو كلاس. غنشوفوا دابا ان شاء الله ان دياغرام دي كا ديوتيليزاسيون او دياغرام دو يوز كيز او مخطط حالات الاستعمال. اذا غنقرا ثاني النص من جديد، وكل جمله نقراها ونحاول نخرج لي زاكتور. اشنو هما لي زاكتور؟ هما الفاعلين. اشنو هما الفاعلين؟ هما كاين قلنا لي زاكتور، كاين اكسترن وكاين لي زاكتور انترن. لي زاكتور انترن هما اللي خدامين وسط السيستم دانفورماسيون اللي بغا اناليزيوه. قلنا السيستم دانفورماسيون هو الشركه ولا ديك ليطابليسمون اللي بغا يهضر بها. وكاين دي زاكتور اكسترن شنو هما اللي تيتعاملوا مع السيستم. وكما قلنا كاين دي اكتور اما فيزيك يعني بنادم، ولا اكتور مورال يعني شي ماشين ولا لوجيسيال ولا شي حاجه. برافو، مزيان الحمد لله. اذا نجي نقراو ونتراسيو ان شاء الله هذاك الدياغرام. الحمد لله عندنا ان بروجي دو موديليزاسيون ولا مشروع نمذجه ولا شي تخرقه بحال هكا. دابا غنصايبوا ان شاء الله واحد المخطط جديد اللي هو دياغرام دو يوز كيز. فوالا، اذا دائما نفس التقنيه، بوطون دروات اجوتي نوفيل اليمون. اذا بوطون دروات اجوتي نوفيل اليمون، وغنقول ليه الله يخليك بغيت مخطط حالات استعمال او يوز كيس دياغرام. اذا استسمح ان البيسي ديالي شويه ناقص. يمال يوز كيس دياغرام ها هي، وغنقولوا ليه اوكي. اذا غيعطينا واجهه جديده باش نقدروا نتراسيو المسائل ديالنا. ورجعوا دابا للصوره ديال لونونسي ديال الامتحان. يا بسم الله. Les stagiaires d'un établissement de formation désirent développer une application web genre réseaux sociaux appelée NetAtlas. نقدر يكون عندي اكتور سميتو ستاجير ويكون عنده حاله استعمال وحيده. شنو هي ديفلوبي دي زابليكاسيون. حقا نقدر نديرها مالغري ان اللي قرا النص كامل غيعتبر بان هاد لي ستاجير هو بحال قلتي اكتور انترن ما غير تي ديفلوبي، وما حنا ما خسرنا والو. ان شاء الله نحاولوا اننا نصيبوا هاد سميتو. باقي شي الى حين ظهور هذيك بوز كلها. هو بان درنا لي بوطون دروات، درنا ليه رونيم، درنا نت اطلاس. دابا نصايبوا لي زاكتور وقلنا بان عندنا اكتور شنو هو ستاجير. مادام ستاجير قال لك اسيدي il ديفلوب دي زابليكاسيون، نقدروا نديروه نقدروا ما نديروش لان ما عندوش اهميه ستاجير في هذا البروجي. اما الاهميه هي المومبر والمسائل. اذا غنديروها هو الحمد لله اكتور هو زوين ان بونوم. غنسميوه هذا نسميوه ستاجير. فوالا الحمد لله ستاجير. وغيدير لنا واحد يوز كيز. ها هي نحاول انني نساليها. عام و6 شهور. فوالا اذا كما قلنا فوالا هاد اليوز كيس هادي نسميها مع راساتي هي ديفلوبي النيم ديالها، ولا نسمي ستاجير il ديفلوب. ياك ديفلوب ابليكاسيون. ياك ابليكاسيون ديفلوب ابليكاسيون. فوالا اذا دابا هاد ستاجير هذا il ديفلوب دي زابليكاسيون. بقات دابا غير ديبوندونس ولا لاسوسياسيون بان هذا فوالا هادي ديفلوب لابليكاسيون ديالنا. مزيان. دابا بقى نجي نقراو دابا الجمل الاخرى. فوالا يا بسم الله. قال لك سيدي لي ستاجير ديفلوب دي زابليكاسيون. L'application permet aux membres inscrits de créer un réseau d'amis et d'échanger des contenus. إذا غيكون عندنا واحد الأكتور المهم شنو هو مومبر. فوالا إذا هذا المومبر هذا حتى هو inscrit créer un réseau d'amis échanger des contenus. غنقولوا بأنه هذا الممبر هذا يكري دي كونت اي ايشانج دي كونتوني. اذا يكون عندي كيفاش قبلنا ولكن دابا هو مومبر اكتور مومبر.
L'application permet aux membres inscrits, de créer un réseau d'amis et d'échanger des contenus. L'administrateur a créé des invitations. Ce qui fait qu'on a déjà un compte. Voilà. إذا غناخذوا ممبر أهم حاجة هذا الله يحفظكم الأساتذة. إذا غيكون عندنا دابا أكتور آخر سميتو ممبر. من هاد الجهة هذا غنسميوه ممبر. فوالا كليكي جوج مرات ممبر. هذا الممبر هذا تكون يوز كيس échanger de contenu. Voilà. Échanger ou la publier. Voilà. Publier des contenus. Voilà. Allez. Publier du contenu كما قلنا هنا تكون واحد ديبونس هذه ولا اسوسياسيون من عند هذا من عند لاكتور عند هذا. الحمد لله عاديه ممبر بوبليي دي كونتون. تيبقى كما قلنا ليغيتاج ولا الجينيراليزاسيون. نبقاو دابا في نفس الكونتوني. فوالا قال لك سيدي pour devenir membre de NetAtlas, un internaute doit s'inscrire lors de sa visite du site web. يعني هاد الانترنت ولا هاد الممبر خاصو اش يدير لانسكريبسيون انسكرير اذا خاصو يدير لانسكريبسيون. فوالا اذا هاد الانترنت ولا هاد الممبر هذا غيدير دي زانسكريبسيون. اذا غيجينا يوز كيس وتكون هنا réaliser des inscriptions. Réaliser des inscriptions. اللي تيهمني هو ان كل جمله حاول تخرج منها شنو؟ تحاول تخرج منها واحد شنو؟ واحد الكاد ديوتيليزاسيون الا بانت لك بانه هناك بعض الحالات ديال الاستعمال. مزيان. ارجع هنا. قال لك سيدي lorsque l'administrateur valide l'inscription. اذا l'administrateur حتى هو غيكون عندنا حتى هو اكتور. فوالا وهو حاله خاصه من هذاك المومبر. فوالا ولا نقدروا نديروا ولا ادمينستراتور. اذا نجيو هنا وغنديروا هنا واحد اكتور اخر اللي هو سميتو admin واحد سميتو حتى هو موديراتور. غيجي واحد الوقيته الناس اللي قراو لي نونس قبيله غيلقاو بان ثاني عندنا واحد سميتو موديراتور. برافو. اذا هذا هما حالات خاصه بين هاد الجوج هادو. بحال قلتي سو سون دي سبيسياليزاسيون ديال هاد المومبر هذا. ولكن كل واحد غنحاول انني نخدم هذه. لادمين اش يدير لادمين على حسب النص؟ اش يدير لادمين؟ انا نشوفوا لادمينستراتور فاليد لانسكريبسيون. فوالا lorsque l'administrateur valide l'inscription. il valide les inscriptions. غتكون عندنا حاله خاصه ديال فاليدي لي زانسكريبسيون. ها هي. اذا غتكون عندنا هنا صافي ديك الجمله نترجمها. شنو هو دياغرام دو يوز كيز؟ هذوك لي زاكتور الخدمات اللي تيديروا يا اما الموظفين عندنا الناس اللي خدامين وسط السيستم ولا شي واحد يتعامل مع السيستم. شنو ما ريطاش يدير هو هو كتبها لك قال لك سيدي لازم راه il permet de valider les inscriptions. إذا غادير valider les inscriptions. هاي تكتبها حالة استعمال valider une inscription. valider inscription. valider inscription. شكون اللي تيديرها هاد لادمين. فوالا زيد اخي. Il permet de valider les inscriptions. Voilà.
Il peut alors se connecter pour réaliser des opérations suivantes. Chercher un membre. Voilà. Il faut se connecter. تقدر نديروا ديك الحاله عقلتو ديال جينيراسيون يعني الحاله العامه هي كونيكسيون، وعاد الحالات الخاصه هما شيرشي وهذه تسمى اي جينيراليزاسيون ديالهم. فوالا اذا سو كونيكتي وغتكون الحاله، ولي زوبيراسيون تيداروا هما وارثين من عند ديك الكاد ديتيليزاسيون. ما بغيتيش تقدر ديرها بسيطه، تقدر دير كل وحده بحدها كونيكتي انسيري، غير غطول هذاك وكاين الحلول الاول صافي. اذا غنصايبوا ناخذوا هذه chercher inviter accepter refuser retirer. شحال من حاله اماده؟ فوالا اذا نجي ناخذوا شي 4 الحالات. فوالا اذا بالنسبه لهذا لادمين هذا نكحزوا واحد شي شويه هنا. فوالا هذا نكحزوا واحد شي شويه هنا باش يخلينا لوبيراسيون، وندير بزاف ديال لي يوز كيس. الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. فوالا كما قلنا، والكبيره فيهم هي كونيكت. فوالا permet établir une connexion. établir une connexion هيا. وهادو هما اللي قلنا قبيله ديالاش ديال روتيري لا عقلتو ياك تاكس كاع داكشي اللي قالنا في التاكس روتيري اكسبتي ياك اكسبتي شيرشي ياك. غنشوفوا هذا النص غير باش نرجعوا ليه. قولي لي زوبيراسيون دار ريفوزي جوجل chercher inviter بلاتي chercher و inviter هيا chercher وهنا inviter ياك inviter chercher و inviter و retirer chercher inviter accepter refuser et retirer كاملين. إذا أنت أكسبتي روتيري انفيتي شيرشي اش بقات؟ شيرشي انفيتي روتيري ريفوزي. فوالا ريفوزي. فوالا وهادو كاملين هما حالات خاصة على هاد ايطابلي الكونيكسيون. إذا جي نصايب بعدا كاين شي اسوسياسيون بين هذا وهذا اللي غنرسم عادية ها هي مزيان، وعاد غنصايب شي هادو يتسمى جينيراليزاسيون. فوالا يعني هادو حالات خاصة بحال قلتي سو موني، بحال قلتي موني تكون لتحت تكون الفوق ولا لتحت؟ لا الفوق بلاتي نشوف. فوالا تكون فوق عند الكبيرة عند الأب. فوالا إذا دابا هادو حالات. شوف إلا ما بغيتيش دير هاد الحالات هادو ديال الجينيراليزاسيون، شوف إلا بغيتيش دير هاد الحالة ديال الجينيراليزاسيون اش غدير؟ غتشد ادمين وغدوز عند établir connexion refuser chercher inviter et retirer. تقدر ديرو تما، تقدر دير كاع الحالات ما عندناش مشكل صافي. تيبقى موديراتور. اش يدير موديراتور؟ اش قالك موديراتور اش يدير؟ قالك سيدي un modérateur consulte les contenus les contenus يعني il permet de consulter les contenus. voilà اذا غنرجعوا consulter les contenus. ها هي تيبان لي خويا هذا التشريف هذا نجيبوه هنا واليوز كيز هنا، وهاد الحاله اش نقول لها هنا؟ اش نقول لها؟ اش قلنا؟ permet de consulter les contenus. فوالا ها هي consulter
les contenus. Voilà. وهذا association modérateur. Voilà, alhamdoulilah, on a ce consulter les contenus. نجيو هنا. ركز معايا أخي. Un modérateur consulte les contenus publiés par les membres et peut avertir par un message. Avertir. إذا هنا avertir كاين avertir. إذا هنا خاصنا واحد شنو؟ يوز كيس أخرى سميتها avertir. avertir. أي حاجة شتي دايرة كتبها في اليوز كيس. أكتور قال لك سيدي واحد 13 ما خسرتي والو، دير واحد اليوز كيس كتب هذيك 13 وجر خط بيناتهم. avertir par un message une association. Voilà. Alhamdoulilah, avertir les membres وكيفاش نوضحوها مزيان. avertir par message les membres. Voilà. مزيان. زيد اخويا. إذا بقات لنا دابا un modérateur consulte les contenus publiés par les membres par avoir un message. Un membre qui a publié du contenu non conforme au règlement de l'Atlas, après 3 avertissements, l'administrateur supprime le compte de ce membre. L'administrateur il permet de supprimer un compte. اجي نشوفوا واش كاينه سوبريمي ولا لا، كاينه ولا والو؟ لا. إذا غنزيد هنا واحد اليوز كيس وغنعطيه هنا وغندير وهذا نجرو شويه الفوق وهذا نعقب ندير ليه بحال هكا وهنا هذا نكليكي 2 مرات وندير سوبريمي ان كونت. سوبريمي ان كونت. اي طاش سوبريمي، اي طاش هي عباره عن يوز كيس supprimer le compte. Supprimer un compte. كما قلنا بقى لنا واحد لاسوسياسيون بين هذه وهذه. فوالا. تجي من هنا تصير هنا. فوالا تسمح على التأخير. فوالا قال لك سيدي un membre après 3 avertissements, l'administration supprime le compte de ce membre. Un membre est identifié par adresse, nom. Un membre peut avoir plusieurs amis qui sont aussi membres de l'Atlas. Un membre peut effectuer une publication de contenu à une date donnée. Alors, درنا membre publié. لا محالة نكونوا درنا membre il publie des contenus. Voilà. Un membre peut effectuer une publication de contenu. Une publication concerne une ressource à publier. Voilà. Une ressource possède nom, une photo, un lien vers un page. صافي الحمد لله. إذا هذا نموذج. هذا نموذج ديال ان دياغرام دو يوز كيس ديال هاد لابليكاسيون هذه. فوالا. إذا شكرا على الانتباه ديالكم. كاين حلول كثيرة من بين هذا الحل هذا. إذا شكرا على الانتباه ديالكم وإلى اللقاء المرة الجاية في دياغرام دو سيكونس. Stop.